بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت قبل ما نبدا la vidéo نشكركم كامل على les messages اللي كنت بعتوا لي وعلى les commentaires اللي تخلوا لي في les vidéos اللي نديرهم لكم. Merci beaucoup surtout للاوفياء اللي toujours ما كاش une vidéo نحطها ما نلقاهمش يحطوا لي un commentaire juste باش يدعموني ويشجعوني، donc merci beaucoup. ان شاء الله دائما نكونوا الوصفات ديالي عند حسن ظنكم. Voilà، انا اصلا راني شغل مازالني نتبع في اليوتيوب juste pour هادو اللي à chaque fois يدومونديو لي les recettes ويديروا confiance في les recettes ديالي. هذه هي، donc ما نطولش عليكم. اليوم حندير لكم une recette تاع les Russes بذوق الليمون. هاد la recette كنت درتها معكم في البداية تاع القناه، mais حبيت نزيد نبارطاجيها اليوم parce que هاد le gâteau بزاف هايل وبزاف مطلوب، surtout les clientes ديالي ما كاش اللي دارتو ما عاودتوش وقعدت toujours تعاودو. هذه هي، وعلى بالي بلا راح تستفادوا بزاف من هاد la recette، surtout اللي يخدموا les commandes. راح نعطيكم بزاف تفاصيل. هذه هي، نبداو la recette مع بعض. المقادير اللي حنمد لكم يخرجوا لنا تقريبا 40 حبه. عندي هنايا 350 غرام مارغرين طريه، راني دايرت لها مغرفه صغيرة la vanille، حطيت قرصة تاع الملح، ونزيد لها نص كاس sucre glace اللي هو تقريبا 4 حتى 5 مغارف كبار sucre glace maximum. نضربهم مليح بال batteur حتى تولي لي كريمة متجانسه. انا les sablés ديالي نحب نضربهم بال batteur مليح يعني. Voilà، نزيد هنايا حبه بيض كاملة كيف كيف نضرب بال batteur. هنايا طولوا شوية نتوما تضربوا بال batteur parce que هذاك البياض البيض لازم ندخل مليح في la préparation ديالنا باش النتيجة تاع les sablés ديالنا يخرجوا ملاح وما يتكمشوش. Voilà، هنايا نحي le batteur ونزيد le zeste تاع زوج حبات قارص. نزيد تاني هنايا نص كاس حتى الكاس تاع gaufrette. هنايا درت هنايا gaufrette ذوق vanille. واش ندير؟ نحط le paquet ديالي في الفريجيدير، كي يجمد شوية نجبدو في الفريجيدير ماشي congélateur ونرحيه هكذا ما يتعجنليش. وتان خيروا ال gaufrette اللي ما فيش الكريمه، اللي ما يكونش نوعية رفيعه، parce que les gaufrettes نوعية رفيعة هما اللي يجوا معمرين كريمة ويجوا واعرين باش يترحاو. هذه هي. نزيد تاني هنايا تقريبا ربع كاس تاع مكسرات. الكمية تاع المكسرات نتوما تتحكموا فيها كما تقدروا ما ديروهاش. نزيد un paquet تاع خميره كيميائية اللي نجوزها بالصفايه، ونزيد الفرينة تدريجيا ونطم غير بصبعتيه ما نعجنش حتى تولي لي عجينه طريه. اللي سقساوني وكانوا يسقسيوني وعلى بالي مازال يسقسيوني علاش نستعملوا ال gaufrette في العجينه، يمد لكم واحد الفرق في la texture تاع الكاطو، تحسوا كلي راكم تاكلوا في كاطو تاع برا. هذه هي يعني. ونستعمل العجينة ديالي directement، ما نخليها ترتاح ما والو. نحل العجينة ديالي فوق le plan de travail، نساعد بالفرينه. المبتدئات تقدروا تحلوها بين زوج les sachets en plastique. Voilà، هذا ما كان. نطبع الشكل اللي نحبو. انا اليوم درتهم carré على حساب la cliente واش كانت حابه. Voilà، donc كيما راكم تشوفوا في la vidéo، انا هنايا نحلهم تقريبا نص سنتيمتر ماشي كتر parce que حنديرهم لداخل la crème au beurre. نحطهم يطيبوا على 180 درجه. هنايا راني حاطتهم فوق هذاك le tapis silicone، هذا اللي يدير نقاطي من تحت parce que بزاف يسقسي، وتلقاوه يتباع normalement راهو يدير من 50,000 حتى 100,000 على حساب الحجم ديالو. هذه هي. هذا ما كان. يطيب لي le gâteau ديالي تقريبا ربع ساعة 20 دقيقة maximum. نحطو de côté حتى يبرد تماما ونوجد la crème au beurre. عندي هنايا 300 غرام مارغرين طرية راني حاطت لها مغرفه كبيرة la vanille. نسبق قبل نضربها مليح بال batteur حتى تقريبا اللون ديالها يبيض. هذه هي. من بعد نزيد لها 200 غرام sucre glace اللي نكون جوزتو على الصفايه. من بعد نضرب مليح بال batteur. هنايا surtout اللي يخدموا les commandes وكي تكون عندكم كمية كبيرة خدموها ب le pétrin خير، le fouet تاع ال pétrin، منها تطلع لكم مليح وما تعييكمش parce que لازم تاخذ وقتها وانتم تطلعوا فيها وتهويوها. هذه هي. هنايا بعد ما ضربت مليح كما قلت لكم زدت لها زوج مغارف كبار شونتيي يعطونا ذوق شباب وتان يعاونوا باش la crème au beurre تقعد شاده روحها surtout في فصل الصيف. Voilà، زدت تاني la pâte arôme تاع ال citron تاع القارص ونكمل نضرب مليح. قد ما نضرب نهوي مليح la crème ديالي وتجيني خفيفة. هنايا اضافه زدت لها هذه la pâte تاع ال fourrage تاع دوكريم، راهي تتباع partout بزاف بنينه يعني. وشنو ما تكثروش منها داخل la crème ديالكم باش ما توليش la crème ديالكم مطلوقه. Voilà، ما توليش جارية. هذه هي، surtout كي تكون سخانه. Mais وشنو تمدلنا ذوق مليح، surtout الا ما كنتش عندكم la pâte arôme تقدروا تستخدموها هي. Voilà، هاي ليك la crème ديالي كيفاش la texture تاعها. هذه la crème au beurre بزاف هايلة وتستعملوها في كامل les gâteaux، تعطيكم نتيجة مليحه. اللي تحب تخدمها بالزبده يكون خير وخير، mais في les commandes صعيب شوية parce que حيكون واسمو حتكون بزاف غاليه. هذه هي، c'est pour ça نخدموا بالمارغرين كيما Opaline ولا la margarine اللي موالفين تستعملوها. Donc نجيبوا les gâteaux ديالنا اللي كانوا كيما قلت لكم باردين تماما. انا في هذه المرحلة نحط la crème ديالي في une poche، لازم يعني باش نسهل على روحي الخدمه، ونعمر les gâteaux ديالي. وهنايا هذا المقطع ما على باليش وين راح لي، تبحر لي كي جيت ندير le montage ما لقيتوش. المهم انايا عمرت les gâteaux ديالي وتخليت فراغ في الوسط، عمرته بهذيك la pâte تاع ال fourrage تاع ال citron هذيك تاع مقبل. وشنو درتها بال crunchy اللي هي citron crunchy، تلقاوها تتباع كيف كيف، mais malheureusement راح لي هذاك ال morceau. هذه هي واش ندير كي نكمل les gâteaux تاعي ونزيد نسقمهم من les côtés كامل. La crème هذيك لازم نسقمها مليح ب une spatule ولا بصبعتيكم، تحطوها في ال congélateur حتى تجو ديروا لها le glaçage ديالها. في هذه المرحلة يقدر le gâteau ديالكم يقعد في ال congélateur حتى لشهر. وهذه هي. Donc الى bon نهضر مع الناس اللي par exemple تخدم لدارها ولا تقدر دير تحطو في ال congélateur وقت ما تسحقو تخدم به، mais وحده اللي تكون تخدم les commandes bien sûr لازم le gâteau ديالها يكون جديد. هذه هي. Donc انا نحطو في ال congélateur تقريبا ربع ساعه، نص ساعه، ولا même حتى نص ساعه، ونوجد le glaçage ديالي اللي هو بالشوكولا البيضاء. Donc هنايا عندي الطريقة ديالي، اللي يعرفوني يعرفوها. نحط le chocolat blanc ديالي في حمام مائي، كي تذوب الشوكولا تماما نبدا نزيد لها في الماء بارد، الماء يكون glacé، نزيد الماء تدريجيا. وشنو l'astuce؟ هي تدريجيا وانتم تحركوا بقوة كيما راني نوريكم في la vidéo، ما حبيتش نقطع. مع الاول غير تبداو تزيدوا في الماء الشوكولا تتعجن وتحسبوها خلاص حتخسر، mais هنايا هذه هي السر، يعني تقعدوا تخلطوا وتزيدوا في الماء غير بشويه. كيما هنايا انايا درت 600 غرام شوكولا بيضاء، استعملت فيها تقريبا اقل من نص كاس تاع ماء، الكاس تاعي تاع 250 مليلتر. هذه هي. كي تستعملوا شوكولا بالحليب ولا ال noir كيف كيف نفس العفسه، mais وشنو راح تاكل لكم الماء زيادة شوية على الشوكولا البيضاء. الشوكولا البيضاء ما تسحقش بزاف الماء. هذه هي. Donc ان شاء الله تكونوا فهمتوني، و même الا ما فهمتونيش قولوا لي نعاود نفهمكم في les commentaires. Voilà، شوفوا le glaçage كيفاش يولي brillant، كيفاش هذيك الشوكولا تولي هايله، يعني glaçage من اروع ما يكون. وهذا le glaçage اللي تزيدوا له الماء non seulement يزيد لكم شوية في la quantité parce que هذيك الكمية تاع الماء تزيد، وتان ماهوش رايح يذوب لكم. تخدموا بالشوكولا في الصيف، في الشتاء، ما يكونش عندكم مشكل. نجيب les gâteaux ديالي اللي كنت خرجتهم من ال congélateur كيما وريت لكم، voilà la crème كيفاش شاده روحها. نبدا ندير le glaçage بهذه الطريقه، كل وحده كيفاش طريقه ال glaçage ديالها، mais انا من رايي هي هذه هي احسن طريقه. تحطوها فوق هكا une spatule وتنحوا كامل الزايد، تطرطقوا فقاعات الهواء هذوك اللي يخرجوا لكم، وتنقيو الحبة ديالكم باش après كي تنشف ماهيش راح تعييكم باش تنقوها وتنحوا لها الاطراف هذوك الزايدين تاع الشوكولا. هذا ما كان. نكمل كامل la quantité تاع les gâteaux ديالي. كيما قلت لكم هاد الكمية اللي درتها اليوم درت قيس 40 حبه. هاد le glaçage تاني من المميزات ديالو ينشف تمتم، même في الصيف كي ديروه ينشف لكم rapidement وبزاف pratique، surtout للناس اللي تخدم les commandes. على كل حال سياوه بزاف من القناة ديالي وما كاش وحده سياتو ما انبهرتش بالنتيجه، surtout هاد العفسة تاع الماء البارد ما كاش كامل يعرفوها. يعني انا صراحة نديرها في دارنا، يعني نديروها ملي كنا صغار هذه الطريقه، وما لقيتش ناس يعرفوها، toujours انا اللي كنت نوريها هكذا. وكي درت la chaîne وريتها تاني les abonnés ديالي واللي داروها كيما قلت لكم كامل عجبتهم النتيجه. هذه هي. كي نكمل كامل la quantité نخليه ينشف ونقيه ونكمل la décoration. نجيب هنايا la crème au beurre اللي قعدت لي ونزيد لها هنايا، انايا زدت زوج مغارف كبار تاع la chantilly. صافي، نتوما على حساب الكمية اللي درتوها تقدروا تزيدوا حتى لثلاثه. الهدف من la crème تاع la poudre تاع الشونتيي باش les rosaces هادوك يجوا شادين روحهم، surtout اذا كنتو في الصيف. في الشتاء ماشي problème، و surtout اذا كنتو حتخدموها commande راح déplacer et tout ليكم للدار، تقدروا هذيك la crème au beurre ما تزيدوا لها والو وتخدموا بها directement. انا زدت لها la chantilly، ضربتها مليح بال batteur، زدت لها شوية من la pâte arôme باش حتى لحقت la couleur اللي راني حبتها، ونحطها في une poche وندير les rosaces ديالي. هاد الطريقة كي ما درت انايا les rosaces ب la crème au beurre. تشد لكم مده طويله، يعني ما تسقسوش على مده الحفظ، خير من كي ديروا la ganache هذيك بالشوكولا البيضاء وب la crème، toujours يكون problème في مده الحفظ ديالها، و en général كاين بزاف اللي ما تنجح لهمش. donc هذه راهي مضمونه 100% ان شاء الله. voilà. تان الحاجة المهمة هي السعر تاع هاد le modèle. Donc اللي تخدم la commande تقدر تحسبوا من 9000 حتى ل 11000 بهاد la décoration، بهاد les motifs اللي درتهم. Bien sûr ال motif نتوما ديروه على حساب l'occasion، انا هنايا درت مبروك النجاح على حساب la cliente. هذه هي. و bien sûr السعر يختلف من بلاصة لبلاصه، وعلى حساب la finition، وعلى حساب les ingrédients اللي تستعملوهم، وعلى حساب الحجم تاع الحباتان. هذه هي، ونتلاقاو في la recette الجاية ان شاء الله.